يعني ما كرهتش نبدا نفكركم بها كل مره. المهم هو ولف انت تبدا تخرج الامتحان. كيفاش غنخرج الامتحان؟ استاذ راه تنبدا نخرج الامتحان وتلقى راسي ما حافظش هذا. شتي في جميع الحالات خرج الامتحان. شنو هي هذه المساله؟ بقى تجاوب اللي عرفتي هو هذاك. دير ان طونطاتيف، عندك الشك قول هو بلاتي نجاوب. حيت في الوطني الا بقى عندك الشك عندك جوج لي شوا، يا اما تجاوب صحيح يا اما تجاوب خطا. يعني ما الا انت شكيتي في شي حاجه راك غادي تخليها في الاخر، لانه سيرتو ما غتخسر والو الا ما جاوبتيش. الا جاوب يقدر تجاوب شي حاجه شاك فيها، يعني غتحط داكشي اللي شكيتي فيه. حيت سينو الا خليتي خاوي راه كتبتي بانك ما غاتجيبش نقطه. هذه وحده. حاجه اخرى هو انك خص عقلك يولف تيجاوب. من بين الامور كي تنقولوا اوغوزمون بالنسبه لكم في ليكونومي راه الكوريجي موجود، يعني كاين. الوغ اش اللي صعيب؟ تخيل انك انت تتمشي تقرا السؤال ما تتلقاش، تتمشي تقرا الجواب ديالو ديريكت. هادشي لا في الكونطا لا في اللوغا لا في ليكو. لا، حاول ترجع دير واحد الحاجه سهله. رجع قلب في الكور. متفقين؟ شوف هاد لي ريزومي، شوف ديال ايكو جيستيون ديال مسيو العربي تامنين، شوف متمدريس. كاينين بزاف المواقع اللي حاطين لي كور ديالهم. شوف الو سكول، كاينين بزاف لي سيت اللي زوينين فيهم ملخصات قلمينيت اللي هزينا من ديك لا ليست. الوغ هادو المواقع اللي موجوده. و ان فوا تلقى هذاك الجواب جاوب. ديك الساعه منين تجاوب عاد سير شوف لا ريبونس. كنتي جاوبتي صحيح عارف راسك عمرك باقي غتنساها. متفقين؟ الوغ جاوبتي خطا راه دو ميم تتعرف فاش غلطتي، ما تتبقاش مضر بزاف، وكون ميم راك درتي دي تروك في هاد لو سونس. الوغ شوفوا معايا. بريسيزي préciser en justifiant la nature de l'indice مازي. واش سامبل ولا سانتيتيك؟ الناس اللي تيقولوا بعض المرات كاينين دي بارتي ما تيتحطوش في الكور، بحال ليلاستيسيتي مثلا. بين قوسين ليلاستيسيتي راه ضمنيا هي اللي تتبين لك الغابور ما بين شنو هي ليلاستيسيتي اللي جينا بدنا نفهموها. ماشي بالضروره قلنا ليلاستيسيتي راه غتحط لا فورميل تيل ردوا البال. اش يقصدوا بليلاستيسيتي؟ يقدر يعطيك لا فورميل، ولكن اش دير ليلاستيسيتي؟ تبين لك لو غابور ما بين ما بين البخي ولا دوموند. بري لا دوموند. ولا دوموند. اذا هاد لا نوسيون ديال ليلاستيسيتي خصها تكون عندك. انا متفق لا فورميل ما غتحطش بواحد النسبه كبيره، ولكن الا كنت عارف لا فورمول تنفهم بانه راه وقت ما تغيرت البري اش بيوقع في لا دوموند. او لا مثلا فهمتي العمليه. دونك هذا سي تري تري امبورطون. لما غنهضر على لوا د لوفري لا دوموند راه انا ضمنيا تنهضر على لاستيسيتي. ما يمكنش نهضر على لا لوا ديال لوفري لا دوموند وانا ما ولا غير لا لوا د لوفر بوحدها ولا لا لوا د لا دوموند بوحدها وما نهضرش على لاستيسيتي. دونك ردوا البال هذه القضيه. دونك كاينين دي نوسيون بحال هنايا مثلا. شوفوا هذا الامتحان 2015 شحال من حاجه تحطات فيه. ديفينيسي. متفقين؟ حطيت عاوتاني واش سامبل ولا سانتيتيك. شنو هما لي زانديس سامبل وشنو هما لي زانديس سانتيتيك؟ قال لك بريسيز. وي سانتيتيك بارتيفيشال. لا، هادوك ديال اي بي سي. هادوك كلهم دي زانديس اللي هما تنهضروا عليهم. الوغ تنهضر على هادوك دي زانديس سانتيتيك، حيت تيكون فيهم واحد الرابور ما بين تتفيكسي. مثلا الا رجعنا للانفلاسيون هادوك راه سانتيتيك. علاش؟ لان تيشوفوا باغابور مع حاجه اخرى. ديما فيهم واحد لو رابور. يعني مثلا لا كونتيتي مع البري. هادو بالنسبه لي زانتيس الانفلاسيون، ولكن ماشي هما هنا. دونك هادو نعتبرهم حتى في الكاس سانتيتيك. لانديس سامبل هو اللي تيكون فيه واحد لو تيب. متفقين؟ لانديس مثلا هي ديال الشوماج ديال داك العام مع هذا العام. الو هنا بالنسبه لهذا لانديس واش هنا ملي قلنا بانه سانتيتيك يعني فيه واحد لا سانتيز. اشنو هاد لا سانتيز اللي تتكون مثلا بالنسبه للماز؟ الوغ قبل اش خصنا نديرو؟ بدا نشوفوا شنو هو هذا سؤال ما عندوش علاقه بالتكست. هذا ديريكت سي بون. صوفي لا هضروا لي شي حاجه بيعاونوني بها في التكست، اما هو خصني نكون داخل عارفو اش قالوا لي هنايا. اي بور لا بروميير سيمين ديال فيفري دونك لو مازي اتان اون بيرفورمانس انييل. دونك ما قالوا عليه والو. سي بون. اذا خصني نكون عارفو من الكور. لا رجعنا للكور. دونك هضرنا على المارشي فينونسيي. ها هو عندي هنايا لي زانديس اللي غادي نحاولوا نشوفوهم. باغمي هاد لي زانديس اللي غيكون عندنا كاين عندنا بليزيور انديس منهم المازي. سي بون. اشنا هو المازي؟
هو موروكان عندي اول شير اندكس. شوفوا هي من سميتو اشنا هو لانديس جلوبال دو كابيتاليزاسيون. علاش نقولوا ليه جلوبال؟ تيدخل دير واحد لا موين اريثميتيك ديال بزاف ديال الحوايج، تحسب هادي وهادي وهادي. واش تو وفيه كلمه ديالاش تكون كان سامبل، اش بيكون عندنا ماشي كومبوزي، لان دو توت لي فالور دو تيب اكسيون كوتي دو لا بورس. اذا فيه هذا هو اللي تيخليه تيبان بانه فيه بزاف لي فاكتور تيتحسب. متفقين؟ سي بون. اشنا هو لانديس سامبل؟ هو اللي فيه حاجه وحده. متفقين؟ سانتيتيك دونك تيكونوا فيه بليزيور فاكتور تيتدخلوا، بحال كما قلتو قبيله هذوك الاي بي سي ديال الانفلاسيون. دونك بلاس بيرز ولا هذا، دونك تيكون عندنا الكونتيتي معاياش مع البري باش نحسب هذاك لانديس. متفقين؟ دونك لا ميم شوز هنايا. دونك هنا حتى المازي الا شفنا لا ديفينيسيون ديالو يقول لي l'indice global de capitalisation, le MASI, est composé de toutes les valeurs de type action cotées à la bourse de Casablanca. Donc, c'est simple ou synthétique? Alors, en principe, qui répond ساينتيفيك synthétique. Et l'âge? حيت فيه لونسومبل ديال لي فالور. alors côté de la bourse de Casablanca. Voilà. إذا اش غنقول لها أنا ديريكت؟ غنحط ليه لا ديفينيسيون د المازي هي لا جوستيفيكاسيون. دابخي لا ديفينيسيون ديالو اش بغينا نلقاو في لا ديفينيسيون؟ انتم شوفوا معايا شباب مزيان. دابخي لا ديفينيسيون اش قالوا لي؟ بانه راه فوالا لونغلوب. سي بون. دونك لو مازي غنقول ليه بحال هكا. لو مازي مثلا اش regroupe Toutes les valeurs cotées à la bourse de Casablanca. فوالا اش لي فالور ديال اش ديال regroupe اش la moyenne de quoi? Donc regroupe la moyenne de quoi? De toutes les cours. Ça fait les types كاملين. C'est bon? De quoi? De l'ensemble des actions. Ça fait? Bien fait بزاف. يعني اي نوع ديال اكسيون راه داخل كلهم، يعني اللي هما بطبيعه الحال حنا المازي هذا مرتبط بالمغرب، يعني كوتي لاش على بورس دو كوا دو كازا بلانكا هي بي فيس. صافي شباب مزيان هنا؟ مزيان السؤال الثاني؟ اذا انتم رجعوا معايا البال، ردوا معايا البال هنا باش نعاودوا نرجعوا لي مارشي شويه، حيت هاد لا بارتي بالضبط جو بونس راه بزاف منكم ما عارفاش ولا لا. هاد البلاصه في المارشي حنا قرينا هادشي في لا بوليتيك مونيتير هاد المازيبو. صحيح. ولكن راه هو حتى في البوليتيك حتى في لي مارشي، لانه هو المارشي دي كابيتو تيتقسم لجوج الانواع ديال لي مارشي. هما كاين عندنا المارشي مارشي مونيتير مونيتير ماشي فوالا، مارشي وعندنا المارشي فينونسي. فينونسي. الوغ المارشي مونيتير هو اللي فيه المارشي انتر بانكير ولا المارشي ديال لي كريونسي نيغوسيابل. الوغ بالنسبه للمارشي بريمير، المارشي فينونسي فيه في جوج بريمير و سكوندير. فوالا فيه البريمير اللي تنسميه مارشي د نوف، اللي فيه تيدخلوا دي سوسيتي جداد بحال هذوك جوج اللي قالنا قبيله ديال توتال ومارسا ماروك. هذوك راه داخلين كما مارشي بريمير لان اول مره تيدخلوا. وعندنا المارشي سكوندير اللي دو فيه لوكاسيون. دو لا كازيون. لوكاسيون. اذا فيه لوكازيون. الوغ اون برانسيب تيعطينا بليزيور دوني. الوغ هنا هذا تيكون ا لون تيرم. الوغ خصني نكون عارف هاد لي زانديس. سي بون اللي تعطوني لا ميزور دو كوا دو لا بيرفورمانس. كاين عندي المازي راه هاد لا بارتي غتعاود بطبيعه الحال راه هي اصلا بوليتيك مونيتير كبر. الوغ هنا غيعطينا يعني كاين لانديس ديال المازي وكاين لانديس ديال مادكس. شنو هو الفرق بيناتهم؟ هذا سي ان انديس دو كابيتاليزاسيون composé des valeurs les plus actives de la courbe. Il intègre l'ensemble des valeurs cotées en continu. وهذا تيجمع كلشي. الوغ هذا il est plus global. على سي بون على الاول. عاد كاينين دوطخ انديس اللي هما اف تي اس جي. الوغ كاين لانديس ديال ليفوليسيون دو 15 برينسيبال فالور هذا، والاخر اللي هو اف تي سي او سي اس او. دونك هذا اللي تعطيني توت لي فالور ليكيد دو لا بورس دو كازابلانكا. دونك في الغالب راه تهضروا على المازي والمادكس. دونك اللي كنتو تفرجوا في الاخبار في العشيه ودازت هاد المازي والمادكس شوفوا عليهم في الدار، زعما راكم فاهمين ليكونومي مزيان. سي بون. دونك راه ديما شوف اخبار 8 ديك 12 اقتصاديه تشوفوها
تشوفوا ديك النشره الاقتصاديه لا كنتفرجوا فيها. فوالا راه سي انتيريسون غتفهموا شحال من حاجه من هادشي اللي تنقولوا بيزيك ديك قال الاطعمه. لك سام خضر مرها. فوالا غادي يقول لك دخل هذا لابورس هذا راه دونك تيتعطاو هذوك لي دون. الوغ نكملوا بلا ميم برانسيب. فوالا لا كيسيون سويفونت اللي تحطت لنا في التمرين الثالث. الوغ لاحظوا هنا هضرنا دابا على المارشي، هضرنا على ياش على دو ميم على الشوماج. الوغ دابا ها هو السؤال الثالث فيه لانفلاسيون. سي بون. الوغ بالنسبه للسؤال الثالث فيه لانفلاسيون اش حاطين في لي كيسيون. دونك لو دوكيمون 1 دوكيمون 2 دوكيمون 3 قال لك هنا illustré صافي. دابا illustré فهمتوها راه parmi les illustrations les chiffres يعني هي من بين اشهر لي زيليستراسيون، ولكن هي جينيرالمون راه حتى اكزومبل راه الي فالاب. من بعد اش عطاوني كالكولي اي ليزي لي دوني مون كونت في الطابلو هادي جوج. ومن بعد جاو هما يقولوا لي نومي لا دوني اون غرا. نومي هنا غادي نرجعوا نفهموا الفرق ما بين نومي واش او ليزي. نومي راه سميتها اش تتسمى اشنا هي. ليزي تتعطي لها بحال فيها تقراها وتعطي لها ديفينيسيون تزيد تيريتوار وتزيد يعني لاني اكسبليكي لو نيفو دانفلاسيون او ماروك. دونك كاين اربعه الحويجات illustré واحد الباساج غنمشيو نقراو نشوفوا شنو هو. كاين واحد الطابلو غادي نكملوا فيه الكالكول، وكاين نوميناسيون ديال واحد لا دوني اون غرا، وفي الاخر كاينه اون اكسبليكاسيون. الوغ الا بديت هنا لا بروميير دوني رجعنا هنا شوي بشوي. قالوا لي nommer le passage. Alors شنو هو داك لو باساج؟ L'inflation a connu une a connu un ralentissement. Ça veut dire une diminution. C'est bon. Donc شباب ما عرفتش كاين عندكم مشكل في الصوت. الوغ هنا قالوا لي اش اول سؤال قال لك شتو لا كيسيون ساهله هنا. دونك اش طلبوا مني illustré وضح، يعني خصني نعطي دي زيكزومبل واللي يمكن يكونوا كي قلنا شيفر. الوغ باش نوضحوا اشنا هو الغالونتيسمون بعدا في الاول. Diminution. ديمينيسيون ديال اش؟ Un recul زعما. ديال اش؟ Le taux d'inflation. ديال لو طو دانفلاسيون. ردوا البال حيت دابا خصنا نميزوا ما بين ثلاثه الكلمات مهمين. لانفلاسيون راه هي بصفه عامه كاين فيها واحد المساله تنسميوها اش؟ لا ديزانفلاسيون، واللي هي حاله خاصه ديال اش؟ ديال لانفلاسيون. لا ديزانفلاسيون هي اش؟ حاله خاصه ديال اش؟ ديال لانفلاسيون. شنو هي لا ديزانفلاسيون؟ هي مثلا واحد البلاد مثلا كان فيها واحد لوطو غادي ب2%، وغادي هاد لوطو تيطلع مثلا وصل واحد الوقيته طلع عاوتاني موراها ل 5%، طلع واحد الوقيته ل 8%، وبقى غادي وتيطلع واحد المره. دونك بنا بشحال تيطلع ب 3% كل عام. واحد العام طلع غير 9%. متفقين؟ متفقين؟ الو غادي تتسمى اش؟ اون ديزانفلاسيون. صافي. دونك هادي اش تسمى اون ديزانفلاسيون. اش هي ديزانفلاسيون؟ يعني داك لوطو باش كان طالع اللي كان 3 في الاول اش وقع ليه؟ هبط، ولكن راه في نفس الوقت راه بقات لانفلاسيون، بقى لو طو دانفلاسيون غادي يطلع. هذا هو اللي تسمى ان رالونتيسمون. اذا هذه المساله لانفلاسيون 2014 a connu un ralentissement. اذا هنا تيهضروا ليا ديريكت على ايش؟ على سكون ابيل لا ديزانفلاسيون، اللي هي حاله خاصه ديال اش؟ ديال لانفلاسيون. اللي كيف شكون اللي دونك كيف قلتو في الاول، دونك كاين اللي قال لي في الاول فوالا راه هبط هذاك لو اش؟ هبط لو طو. بار كونتر ملي تنهضر على لا ديفلاسيون، لا ديفلاسيون راه هي لو كونترير ديال اش؟ ديال La baisse des prix. لا بيس دي بري. الوغ لا ديزانفلاسيون راه حتى هي اوغمونطاسيون ديال البري، غير لو طو باش طلعوا هذوك لي بري هبط. متفقين؟ اما بحال كيف تنقولوا دابا في كورونا كاينين دول اش يقول لك راه باقي تيدخلوا، راه باقي تيتزادوا الاصابات.
ولكن في نفس الوقت اش تشوف لوطو باش تزادو غادي واش وتاي يهبط. داكشي علاش الدوله دارت لا ديسيزيون ديال التخفيض. الوغ رجعت لهنايا حتى هنايا دونك لا ديفلاسيون هو كي ريسك دونتريني اون ديفلاسيون. علاش لا ديفلاسيون؟ واش لا ديفلاسيون ديما زوينه ولا ديما خايبه، ولا يمكن تكون زينه يمكن تكون خايبه؟ يمكن تكون زوينة غتكون عندها ان افي نيجاتيف حيتاش غاي لا بيس دي بري غادي تنقص ديزونكوراجي لي زونتربريز ا انفستير. ولكن شكون اللي بيفرح بان وقعت لا ديفلاسيون؟ لي هنايا ميناج. الميناج باين شاط. كان تيشري واحد الحاجه تدير مثلا 500 درهم ولا تيشريها باش ب 400 درهم، بيقول واه القضيه زيانت. ولكن في نفس الوقت اش بيوقع؟ باش تشرحوا لي اكثر كيفاش غادي ياثر على الانفستيسمون. الشركات تيهمهم لوكو، تيهمهم داك البروفي ديالهم. الوغ فاش الا بقى لوكو هو وقعت ديفلاسيون وبقاو هما سيرتو الا كانوا لي ليكستيريور تيجيبوا سلعه من على برا، وديك لا ديفلاسيون ما خلات ليهمش يشريو لي ماتيغ بروميير بثمن قل، ولا دوك لو سيكل دو برودكسيون ديالهم ما لقاوش كيفاش ينقصوا في لوكو ديالو. اش بيوقع لهم؟ يعني البروفي ديالهم حتى هو اش يوقع ليه؟ تيهبط. اذا هاد لا ديفلاسيون ماشي ديما زوينه. الميناج غايقول لك مزيانه بخير راه كنت نشري، ولكن ولا كلات لونتربريز لاصا راه واخا داك الميناج غينشط واحد شويه في الاول سي بون، واخا بينشط واحد شويه في الاول اش بيوقع ليه؟ غيكون هو اصلا خدام في شي اونتربريز، وهذيك لونتربريز ملي غادي تبقى تتربح يا اما غادير فايت وغتسد بخطره، يا اما غادي تبدا تفكر في بعض الحلول، مثلا تبدا تتجري على ليسونسيمون كيلكو زان، ويمكن هو واحد من هادوك. او لا مثلا كيوقع هاد كورونا مثلا بعض الدول سي بون بحال مثلا في قطر مؤخرا اش داروا 30% من الصالير نتاع الموظفين في الدوله تنقص لهم كاملين. سي بون يعني اللي كان تيتخلص مثلا 10000 درهم غيولي تيتخلص شحال 7000 درهم. في المغرب داروها ولكن بنسبه قل، يعني داروا غير 3 ايام في 3 شهور، يعني والو تقريبا، يعني ماشي شي حاجه اللي كثيره، يعني كمساهمه من الناس. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم، يعني الانفلاسيون حاجه اخرى. الناس بحال المشكل اللي تيقول لك عاوتاني كون عطاونا الفلوس وفرقوهم علينا ما غنخدموش. حتى واحد فيكم ما غنلقى تيبريباري معايا الباك سي بون. واخا نتوما دابا ما وصلتوش للفلوس تربحوهم، ولكن كون ميم علاش تنقراو وتنصبروا هذا راه كون ميم واخا هاد لا لوجيك خاطئه، لان ما نكونش تنقرا من اجل الخدمه، تنقرا بان ندير واحد الحاجه اللي انا مرتاح فيها واللي بغيت نمشي فيها بعيد من بعد. مي بريسك بزاف الناس تيقراو من اجل انهم يخدموا من بعد ويخدموا خدمه مزيانه. الوغ الا كانوا الفلوس موجودين كاين علاش تقراو، كاين علاش كيقرا لا باش لوجيك ديال شي وحدين. وي فهمتوا بلا لوجيك شي وحدين. الا كان كلشي شبعان ما غنلقاوش شي خدامين، والشيء اللي غيأثر علينا عاوتاني. دونك الانفلاسيون بزاف خايبه، لا ديفلاسيون بزاف خايبه. الوغ لاحظوا معايا هنا الا رجعنا دونك كي ريسك دونتريني اون انفلاسيون. وهنا قال لك لانديس دي بري على كونسوماسيون n'a en fait augmenté que de 0,41. هذا هو اللي تيفسر هذيك داك الغالونتيسمون اللي قالوا donc en 2014 par rapport à 2013 au cours de laquelle la hausse a été de 2%. إذا هذه هي l'explication. هي اش هي l'indice des prix de consommation. هذه explication. شفتوا l'illustration ديال هذه الجمله سي بون هي من هنا حتى لهنا. اش وقع؟ بانه طاح ل 0.41 من بعد ما كان فاش في 2013 فاش 2%. Voilà, on travaille pour faire. Voilà, donc c'est bien. مزيان دونك ندوروا الحركه كي تنقولوا تري بيان. مزيان دونك كاين الا رجعنا للمثال الثاني دونك متفقين. دونك جي لي جوست لو كومونتير دو فوتر كوليغ دونك لي انا الخدمه خصنا ندوروا حركه مي بريسك ضروري انه تكون الخدمه وهذا دونك باش يبقى لك صافي الشباب. مزيان دابا ها ليكسبليكاسيون باينه ليليستراسيون ديال هذه الجمله غتنقل ليها هذه ديريكت اللي هي اش غتقول لي بان لانديس ديال اش ديال لي بري à la consommation n'ont fait augmenter que de 0,41% par rapport à l'âge de 2013 donc بطريقه اللي هي بسيطه. مفهوم لو كا باين شباب؟
وي باين أستاذ. تري بيان. فوالا الوغ دوزو معايا دابا السؤال اللي جاي من بعد. اش قالوا لي من بعد؟ قال لك اسيدي كمل اش كالكولي لي دوني مون كونت في الطابلو. الغا هو الطابلو دوما دوك الاسئله الزوينين الطراف. دونك تيعطيك طابلو وانت اش خصك دير؟ تحسب ليهم لي فالور مون كونت. الو هنا برودوي اليمونتير. سلمى ما فهمش لو ترافاي ستادير اش قصدتي ليا في لو ترافاي؟ سلمى بالنسبه لو وي ترافاي مسيو. وي. اش قلتي لي ترافاي اش اللي قصدتي به؟ يا ريان مسيو. سي بون فوالا. وي. الوغ الا دزنا لهنايا دونك شوف اش عطاوني لا بونديراسيون. اش تقصدوا بالبونديراسيون؟ جمله اخرى غتلقاوها يمكن تكون في هذا الوطني تعني لا بونديراسيون هي اش بلاصه بحال البونديراسيون؟ فارياسيون. لا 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 لو كويفيسيون لو كويفيسيون. تري بيان لو كويفيسيون النسبه صافي. يقدر يحط لكم بونديراسيون يقدر يحط لكم كويفيسيون. يعني البونديراسيون اش تنقصد دابا؟ عطاوني البرودوي اليمونتير سي بون عطاوني لي برودوي اش نون اليمونتير. الوغ لي برودوي اليمونتير تيمثلوا لنا 41.5%. لي برودوي نون اليمونتير تيمثلوا لنا 58.5 فاش في المية. الوغ انا فاش جاو عطاوني هاد لا بونديراسيون يعني ها النسبه ديال لي برودوي اليمونتير ها النسبه ديال لي برودوي نون اليمونتير فاش في المارشي. دونك بهذا الشكل هنا في هذا التمرين عطينا لا باز ديال 2006 وراه بطبيعه الحال هذا العام تبدلات في ماي، ولكن نتوما شوفوا اش بيعطوكم في الوطن. صافي الشباب ماي ديال هذا العام ماي 2020 راه تبدلات هاد لا باز، ما بقاش في المغرب تيخدموا ب 2006، ولكن الا حطوها لكم في التمرين ردوا ليها البال، ما حطوهاش ما عليناش. وبطبيعه الحال هنا هاد لا باز دونك هنا عطانا الاي بي سي فاش اي بي سي في 2013. يعني شي قصدوا بالاي بي سي في 2013 باز ديال 2006 يعني راه حسبوا هاد الاي بي سي ديال 2013 كفالور نقصوا منها ديال 2006 دونك بشكل اساسي. الوغ هنا الا رجعت للتمرين وديما في 2006 تيكون عندي شحال 100%. اذا اش يعني هذا؟ بان في 2013 لا فارياسيون بشحال تزاد؟ شحال كانت لا فارياسيون في 2013؟ 21.3 مقارنه 20.3 مع 2006 تري بيان ب 21.3. شحال كانت لا فارياسيون مقارنه مع 2000 ديال 2014 مقارنه مع 2016 مع 2006 20%. 20%. نديرو 100 ناقص 120. فوالا الوغ 120 دابا ناقص 100. غادي نمشيو لا فارياسيون بورسونتاج ما بين اش 2000 2014 و و 2013. 2013. الوغ اش غنجيو نديرو بكل بساطه ملي تيقول لي لا فارياسيون بين هاد الجوج اذا غناخذوا اش 120 ناقص ونقصوا منها ناقص 121 121 فاصلة على 121.3 فوسط. فوالا. هذه هي اهم حاجه تيتعلموها لي زيكونوميست كي تدخلوا ياك ما تتنساش هذه سي بون هذه غادي ما عمرها ما تنسى. سي بون الوغ انا 120 ناقص اش 121 مقسومه على 121.3. الوغ شحال كانت لا فارياسيون هنايا؟ moins 1,07%. تري بيان موان 1.07%. هنا باش يعطوكم الا شكيتي بحال مشى يعطيكم بحال هذا السؤال ممكن شكيتي في طريقه الحساب جيتي حتى لهنا ودرتي في الحساب اش غدير؟ بيت فيريفي من لهنا متفقين؟ ها هو مادام الكالكول كامل ملي غتفيريفي من هنا دونك الا درت هادي ناقص هادي وقسمت على هادي عطاتني 1.6 راه يقدر نستافد منها وكنولي متيقن ديك الساعه من الجواب ديالي. يلا دابا شوفوا معايا وراه عاونكم بزاف. علاش؟ حيت هاد الكالكول اللي عطاو هنا تيخليك تحقق منه من هذا سي بون، وحتى هاد الكالكول اللي عطاو هنايا حيت هنا دابا كيفاش اش قلنا هذاك البونديراسيون اش تمثل ليا الكوفيسيون ياك. الا جبتي 16 مثلا في ليكونومي وجبتي 18 في الكونطا شحال بغيتو تجيبوا في الاورغانيزاسيون؟ 17. صافي 17. انا بغيت زعما انا قلت 16 و 18 راه شوفوا فين غادي بغيتكم تجيبوا 20 سي بون بغيتكم لا سي امبورطون بعدا قبل ما ننسى. حنا خدامين حنا حيت دابا كاينين جوج الانواع دابا في الكوتشين كاين دابا دابا تيقول لك التدريب هو انك تكون عندك واحد المهاره
تعطيها للناس. كاين واحد المدربين الله يسمح لهم ما عنده حتى مهارات، عنده المهارات ديال هي البيان الهضره ويهضر مع الناس ويقنع الناس. الوغ هاد النوع من المدربين ما تنهضرش عليه. ولكن في الكوتشين كاين عندهم شي افكار زوينين. تيقول لك خصك تهضر مع راسك، تقول خصني نجيب واحد النقطه معينه. فهمتوا العمليات؟ دونك دابا تخيل انت حتى في لوبجيكتيف حتى في لا جيستيون كنقولوا واحد لوبجيكتيف ملي تنهضروا على ان اوبجيكتيف لا ميثود سمارت خصو يكون سبيسيفيك ميزورابل اشيافل دونك رياليست اي ليا افيك لو طون. بيني وبينكم اش خصك دير من دابا؟ غتحط واحد لوبجيكتيف ديالك انت وشوف راسك شحال قادر يجيب 20 19 18 صافي هنا ما بصراحه تنزلوش. دوك لي ماتيغ د كالكول كتكون ضامن فيهم نقطه، ماشي بحال هادو ديال لا ريداكسيون داكشي كيكون انديريكت، يعني ما وي كتكونش. ولكن الا حتى هما ضمن فيهم النقطه. علاش؟ كاين ان باغين، كاين طرق اللي هما بساط، يعني ما تخافش. علاش؟ فين كنتي غادي نقول لك تمشي لك نقطه تكون باقيه لا كيسيون دو سانتيز. نقول لك ما غاتجيبش 20 ولكن ماشي دابا راه غادي يحطوها ولكن بطريقه غير مباشره. انتربريتي بحال هكا. انتربريتي راه عطاك اون كيسيون. الا عطاك غير راه لا كيسيون دو سانتيز راه كاينه. راه واخا راه الفرق بينها هو اننا ملي تنجيب داك السؤال الاخر وتدي ليه لانتروداكسيون ديفلوبمون كذا. ولكن على انا منين عطيت ليه هاد لا جوستيفيكاسيون مثلا ولا منين عطيت هاد السؤال هذا راه سي اون كيسيون دو سانتيز كومون إليستري هاد الجمله اش تتعني. راه سي كومون دو لا سانتيز. فهمتي ملي العمليه؟ يقول لك مثلا اكسبليكي مثلا في سيلين ولا شي حاجه بحال هكا، راه بحال نيت لا سانتيز. لا عطاك سانتيز راه الا عطاك اكسبليكي ولا عطاك إليستري ولا راه هادو كلهم دي سانتيز. سي بون فوالا. الوغ هنا الا جيت لو كا دونك بشكل بسيط دونك قلت لكم فيكسيو دي فالور. قولوا غنجيبوا باش ما ننساش جيبوا 20 قول غنجيب 19 غنجيب 18 بينك وبين راسك ما تقولها حتى واحد. سي بون. ولكن ملي غتبدا عقلك تقول لي هذه المساله غتبدا تخدم وطنيات ديريكت. انا بغيت نجيب 20 ماشي دونك ملي غنجيب 20 غنمشي نخدم وطني ونجيب فيه نضرب فيه مع على 20 نبقى غادي. لقيت راسي جبت 15 لا باقي خاصني نخدم اكثر باش نوصل ل 20. تحط واحد لوبجيكتيف سي تري تري امبورطون وبقى تخدم عليه وثق في راسك. حيت الا ما تقتش في راسك انت تجيب ديك النقطه راه ما كاينش اللي يثق براسك في هذه القضيه بلاصتك. يعني انت الوحيد اللي غادي دير هذا لوبجيكتيف. حاجه اخرى مهمه هو هضر مع راسك مزيان. قول لي انت واعر، نوض مع الصباح وقول انا واعر وانا بخير وانا مزيان وغندوز الوطني مزيان وذاك النهار في الوطني غيكون هو احسن نهار دايز في حياتي. سي تري تري امبورطون تهضر مع راسك باش تبقى ديما موتيفي تبقى ديما ناشط. سي تري امبورطون. جو كومبرون هاد لا بيريود الكتوبه الاوراق مشتتين هذا الكالكولاتريس ما حاملهاش كذا ستريس. ولكن في نفس الوقت تهضر مع راسك وكون ناشط. سي تري تري امبورطون هكا. واللي كان تيقول لي الله راه في الاخير داكشي اللي مكتب راه هو اللي غادي نديرو ولكن خصنا نخدموا عليه مزيان. شوفوا معايا هنا مثلا في هذا السؤال اش دايرين عاطيني 120 مضروبه فاش 41 ونص وهنا غتزاد ليها اش 100 و 108.7 مضروبه في 58.5%. الوغ هاد البونديراسيون كيفاش غتخدموا عليها؟ عندكم جوج طرق. كاين اللي غايقول لي استاذ انا من الاول غندير 120 مضروبه 41.5%. يعني من الاول حسب داك البورسونتاج وزاد عليها 108.7 مضروبه فاش 58.5%. هذا من جهه. وكاين اللي غيحيد هذا البورسونتاج من هنا حتى يسالي عاد غيقسم على اش على 100. ايا درتو فيهم راه مصحاح. الوغ نجيو لهذا السؤال اش بيكون عندي هنايا في هذا السؤال الاخر ونكتبوا هنايا في هذا ليست. غيعطيني شحال؟ دونك غيحيد الطابلو قدامي. دونك غيعطيني شحال 121.3 مضروبه في 41 ونص مزيان مضروبه في 41 ونص زائد اش 107 مضروبه فاش في 58 ونص مقسومه على 100. قلت لكم كاينه طريقه اخرى انا كنمليو تضرب في البورسونتاج. الا حسبنا دونك ديروا دي كالكول ولفوا لي كالكولارز عليكم وشوفوا لي كالكولاتريس ديالكم واش مزيانين ولا عندو شي كالكولاتريس مره تتحماق ولا مره تعطي دي فالور ماشي هما هذوك. يمشي يشري كالكولاتريس اما تكون مزيانه واخا تجي سي بون واخا تجي في الفلوس ولا تجي في الوطني. نهار الوطني تبقى تشوف كنت تقل ما تلقى اللي يعتق. برافو طوكيو. واخا مازال ما عرفنا شكون هو طوكيو لحد الان مازال ما عرفتش سميتو مي ليسونسيال راه تيجاوب مزيان. سي بون سي بيان. تكون 112.93. دونك طوكيو لا في ان بون ريبونس هو صيفط ليا في الكونفرساسيون. دونك سي ان تري بون كالكول. دونك 112.93 صافي الشباب مزيان.
وي دونك مفهوم دابا ردوا البال راه هاد البونديغاسيون يمكن يحطوها لك في شي امتحان اخر ما يقولكش بونديغاسيون يقول لك اش لو كويفيسيون الا قال لك الكويفيسيون راه حاجه اخرى راه هي ماشي شي حاجه اخرى صافي دونك دوزو معايا هنايا في الكالكول يعني غتعامل معاه بنفس الطريقه والكويفيسيون واحد الحاجه اخرى دوك تتقسم على لا سوم ديال لي كويفيسيون يعني مثلا قال لك 6 7 راه تقسم على لا سوم انا اش قال لي كالكولي اليزي الوغ لا ليكتور يلاه شنو هو قال لك كالكولي اليزي دونك كل حاجه حسبناها خصنا نديروا لها لا ليكتور هذه شنو هي هذه شنو هي لا ليكتور ديالها الاولى سي لو تو دانفلاسيون لو نيفو جينيرال دو بري فوالا لا ليكتور تري بيان هكا احسن غنقول ليه فوالا اش غنقول ليه او ماروك en 2014 رابور حيت انا فيها با رابور par rapport à 2013 تري بيان دونك غنقول ليه هنايا لو نيفو جينيرال c'est bon donc de prix le prix a augmenté de combien de شحال لقينا قبيله 12, شحال 93 ياك وي لا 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 Non, non, monsieur. ديميني راه هبطات a هبطات diminué a diminué هبطات بواحد باش فاصلة زيرو فوالا بواحد 1.07 راه هبطات دونك لو نيفو جينيرال ديال لي بري حيت راه كان ان رالونتيسمون وي سي بون دونك الانفلاسيون عرفت واحد يعني يعني هاد الرالونتيسمون بارابور مع 2013 دونك هاد لو نيفو جينيرال ديال لي بري a diminué de combien de 1,07 par rapport à 2013 وهنا هادي وهاد القيمه اللي لقينا الاخرانيه دابا شنو هي هادي قيمه l'IPC ديال 2013 فوالا اش غنقول ليه الاي بي سي ديال 2013 شحال لقينا فيه دابا يلاه عاد حسبناه 112,93 الوغ اش غنقول ليه بانه في هذه الحاله هاد 112 اذا هادي راه يعني بارابور معاياش مع 2006 دونك اش غنقول ليه l'année de هنا base فوالا هنا ما غنقوليش بارابور دونك غنقول ليه مع لاني دو باز الا قلت كاع بارابور غنقولها بارابور مع لاني دو باز اش غنقول ليه لو نيفو جينيرال ديال لي بري حتى هي نفس القراءه الا هادي فيها فارياسيون غتقارن 14 مع 13 وهادي القراءه تقرا مع معاياش بحال هادي الا هادي غتقول ليه ديال لي برودوي اليمونتير غادي ديال نون اليمونتير هنا ملي تجمعهم كلهم راه تيعطيك لو نيفو جينيرال ديال لي بري كون جا قال لك مثلا قرا غير هادي راه غتقول ليه غير لو بري لو نيفو جينيرال ديال لي بري دي برودوي اليمونتير ولا هادي ديال لي برودوي نون alimentaire ولكن هنا لو نيفو جينيرال ديال لي بري كاملين a augmenté de combien de 12,93 en 2013 par rapport à l'année de base 2006 صافي الشباب مزيان دوزو لا كيسيون اللي بقات فوالا لا كيسيون اللي جايه من بعد هنا غادي تعطينا نومي هنا قال لك سمي متفقين سمي بالعربيه اشنا هي غير قول سميتها ماشي ليغ متفقين دابا مزيان اذا اش اللي غادي نسميو اشنا هي هذيك القيمه قالوا لنا قال لك اسيدي نومي فوالا نومي لا دوني اون غرا سوليني دو تكست الوغ غنمشيو للتكست غنقراو وغنلقاو شي دوني اون غرا راهي Taux d'inflation, taux d'inflation. صحيح تو دانفلاسيون ديريكت هذيك شنو هي التو دانفلاسيون فاش 2014 صافي نجي نقول ليه فوالا هنا ما قلتلهاش لو نيفو جينيرال دي بري شفتوا شنو هو الفرق بين لي غي نومي ياك فهمتوها هذا غنجي نقول ليه ديريكت راه لو طو اش دانفلاسيون اش حيت ملي تيقول لي نومي تنقول ليه سميتو سميه فهمتوا لو كا تعطيه سميتو سينون كون قال لي ليغ كنت غنهضر على لو نيفو جينيرال دي بري ياك فهمتوا الفرق هنا فين كاين الوغ لو طو دانفلاسيون اشنا هي السميه ديالاش او ماروك اون 2014 صافي الشباب مزيان وي دونك نومي تنينا عليها الفرق بينها وبين ليغ في ليغ تنزيرو لو نيفو جينيرال دي بري ا اوغمونتي صافي الو شوفوا معايا السؤال دابا اللي بقى لينا دونك بقى لينا سؤال واحد ظريف وغيجي نيت مع اخر قصه الوغ شنو هو هذا السؤال اللي بقى لينا دونك دون مانيير او دون اوتر
آخر سؤال expliquer le niveau اش expliquer le niveau هذه expliquer لا سانتيز هذه لا سانتيز فهمتوني داكشي اللي ديك المهارات اللي غيخصك في لا سانتيز راه هما اللي غيخصك باش دير اكسبليكي لو نيفو دو تو دانفلاسيون en 2014 علاش هذا لو نيفو طاح 2014 قال لك شرح هذا لو نيفو يلا شنو هو هذا ملي غنشرحوه في نظركم انا نتيقن بانكم كلكم فين تتقلبوا دابا على الشرح ديال هذا لو نيفو Monsieur, on les composantes, les produits alimentaires ou non alimentaires. برافو عليك حيت في الغالب فاش غايقول لك اكسبليكي وانت لا دوني تتبان لك في الطابلو صافي اش تتبان لك في التكست تمشي تقلب في التكست لا غادي تقلب عليها في الطابلو اكسبليكاسيون اشنو هي الاكسبليكاسيون اش وقع حتى طاح هذا لو نيفو اشنو هو العامل اللي خلى هذا لو نيفو فين كان التغيير بزاف Oui, monsieur, les produits alimentaires, نقصوا. فوالا اذا اش اللي اثر غيالمون لي Les برودوي produits alimentaires. alimentaire. Alors, quelle explication? C'est bon? Alors, je vais vous dire, et là, donc, le niveau général, كله طاح بشحال ب 0.41%. إذا ديك 0.41% عرفتوا منين غنجيبوها؟ لقينا هنايا قبيله 112.93 شفتوها؟ لقينا 112.93 وهنا لقينا راه من هنا سي بون دونك هي داك الفوارق اللي بيكون الوغ شوفوا معايا دابا هنا شنو هو السبب ديال انه طاح راه طاح فاش لي برودوي اليمونتير اذا ليكسبليكاسيون غتكون ا كوز دون بيس فاش l'indice دي بري دو كونسوماسيون ديال لي بري اليمونتير ماشي في لي برودوي je m'excuse في لي برودوي اليمونتير et non pas dans les produits non alimentaires اذا هنايا غادي نقول ليه فوالا هاد لا فيبليس اللي وقعات ولا هاد لو رالونتيسمون اللي هو وقع اي تا كوز دونك ديالاش ا كوز دو لا بيس دي بري جينيرال دو كوا دي برودوي اليمونتير سي بون بشحال هبطوا لان قال لي اكسبليكي خصني نشرح ليه لو ماكسيموم ديال لي زيكزامبل لوجيك الوغ دو كومبيان دو 1,07%. C'est bon? Alors, le niveau général des prix des consommations, par contre, c'est bon? Ou les produits non alimentaires, واش طلعوا بزاف ولا لا؟ واش طلعوا لي برودوي نون اليمونتير بزاف ولا غير شويه؟ وي طلعوا ب 1.6%. Monsieur, غير شوية. غير شويه دونك كانت غير اون فيبل augmentation. Une faible croissance. Une faible, voilà, une faible augmentation ولا une faible croissance. صافي الشباب احنا دابا تنينا على ثلاثه تمرينات ضرب ما فيهمش الصداع اشنا هما الانفلاسيون الشوماج والمارشي ديال لي كابيتو اللي هو في الغالب الدراري ما تيكونوش شادين فيه بزاف تيكونوا مولفين بزاف لي بيان سيرفيس الوغ احنا اليوم خدمنا حتى على المارشي ديال لي كابيتو شفنا شنو هو المعنات المازي اللي هو تيجمع كاع لي كور كاملين دونك راه هو سميتو اول شير انديس دونك فوالا جو فو ريميرسي وان شاء الله اون بروشين رونكونتر غدا ما تنساوش راه عندنا 7 ديال الصباح غدا غنفيقوا مع 7 الصباح نخدموا داك تجربه المات صافي الشباب غدا مع 7 الصباح مسيو وي مسيو واش تخلي اللايف